السلام عليكم. اليوم جا عندي ولد اختي اشرف من فيرجينيا، وخديجه عيطت لينا ما فراساش بان اشرف راه عندنا، وخديجه حقا دايره واحد الكيكه زوينه عارضه عليا ما فراساش بان اشرف راه كاين. و باش شنو بغيت نقول لكم زعما يلا نفاجئوها. واشرف حقا راه جا سايق الموطور، ما جاش الطوموبيل ديالو كما تشوفوا، راه هو اشرف. يلا انا نمشي بطوموبيلتي هو يمشي بالموطور، يلا نمشيو عند خديجه.
يلا كيما تشوفوا يلا وصلنا. هو اشرف معنا ديما مراكو ياك ديما المغرب. مزيان. يلا نفاجئوا خديجه ندقوا عليها نشوف واش تجاوبنا ولا لا. غنخلي اشرف يصوني في الباب. اتصلتش بيا بلا ندير لك مفاجأة. احسن مفاجأة. اهلا وحشتك. اهلا علي اهلا خدوجة. اهلا سي حكيم تفضلوا يا ولسي عادي موتوسايكل. واش هي المفاجأة درنا اليوم الخديجة؟ كيف صوتي مزيان؟ الحمد لله. شاعلي فرحان باش يشوف الموطور حتى يعجبو الموطور. سيف الحمد لله. it was a long trip. وحلنا في الشج مرات، مرة في الدي سي ومرة في ريشموند. واو. بزقنا ونشفنا مي الحمد لله. مفاجأة هادي بصراحة. ما اتصلتيش بيا قلت لي انا جاي. وراه هذه هي المفاجأة تكون سربرايز ياك. لا اتصلنا بك راه ما بقاش لا سربرايز لا والو. مزيان. وريو علي الموطور. علي جاي حماق على الماطر. علي قريب. عندك تحرقوا الشكمة تكون سخونة ولا شي حاجة. Put your feet. No, don't put your feet. Right here. Okay. Okay, don't move your feet till I told you. Okay. Oh. Are you scared, Ali? Press that one. I don't want to drive. Come on, man. You need to drive. Come Press that on. one. Alright. Then press and hold the bottom one. Hold it. Out. Come on, Press and Ali. hold. Whoa. Ali. Alright, let's go, Ali. Want to get some throttle? خديجة قال لك بغات تسوق الموطور. يلا ما عندك تحرقي في الشكمة خديجة. يلا طلع الدجاج نفسه. نجي نروح الدورة مع أشرف. علي كمان. الكاسك باش يشوفوك الجمهور ديالك. ها هو غنمشي نضرب واحد الدويرة مع أشرف ونرجع ليكم. شكون اللي بقى يصايب لنا كيكة؟ أنا راجعة ما عندي فين نمشي. ياك صايبتي لنا كيكة موجودة؟ صايبتها موجودة. غنمشي ناكلها. دابا نتسناو في أشرف. نستنانا ونجي. يلا باي باي. باي. Yeah, man. That's crazy people, right? Oh, what are your shoes? Yeah, once forever. كنا هادي ضربوا يدوروا يرجعوا. شوف الساعة ما جاش. خديجة والله ضربها دورة ماشي سير نص ساعة واش نص ساعة صاحبي. لا عارف سكير تمشي شنو صاحبي. بلاتي بعدا نشهد أشهد لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أوه ماي جاد. أنا الصورة تحس براسك طالع طاير في السماء. واش يا صاحبي مشيتي ساعة.
احنا ندخلوا داخل اخويا راه كاينه الشمس. اوه ماي جاد. حيتي السواد. If I ride the, if I go on the back of the motorcycle, اوه ماي جاد. عادي لما نمشي بسرعة بمسك فيه كده وما دخل ضوافري فيه بقى لي خديجة ما تخافيش ما تخافيش. انت كيفاش جيتي بالموطور 5 سوايع؟ 80 جايب 80 في يمكن. الهاي واي otherwise غادي تولي 7 سوايع الا ما جيتش في الهاي واي. اوه ماي جاد. You know كون جا شداتني الشتا وانا فزقت ورجلي فزقات كلي فزقت. صراحة صعيب صراحة. هو راه جا عندي ليش ندوش بعدا. ضربت جوج شحال دابا عرق. انتي عارفه وكتلبسي. انا تيمشي بالسلسلة تقولي اوه ماي جاد اوه ماي جاد اوه ماي جاد. تدخلي ضوء في الدار. باش ينقص شويه من الصرعه. ولكن بصراحة ركبة زوينة في الموطور. أول مرة أركب هذا الموطور كبار بحال هكا. ركبة زوينة. ركبه فيه هو واعر ركبه فيه زوانه واعر. هذيك كانت مفاجاه زوينه. والله أنا دازو ليا مفاجأة. أنا كان عيط لي حكيم قال لي أنا جاي عندك ولكن ما كنتش عارفة أشرف معاه. والله إلا دار لي مفاجأة ومنها جربت الموطور. ركبة ديال الموطور. زوينه ياك. ومنها درت اليوم كنت دايره كيكه راه حطيتها في اليوتيوب دخلوا شوفوها هي هذه. صح انا غادي نقول لكم هاد الكيكه كي دايره. يلاه هاي اختي وعطيت السي اشرف. هما يقولوا لكم اشرف ديالك حكيم. لا نعطيكم الريفيو. يا عطيوها لكم من دابا ماشي غير تتصاور ولا الفيديو. اوكي حاك اشرف هو الاول جاي عندنا من فيرجينيا. شكرا هاد الكيكه تتبان صراحه زوينه. قولوا لي كيكه كي جات. سو جود جربت العضه الاولى. كاين حكيم اي عجباتهم الحمد لله زوينة. ونتمنى حتى من الغزالات ديالي تعجبهم. دابا شنو نقول لكم شكرا بصراحه الفيديو هذا جا هكاك ما معولاش عليه. شكرا بزاف وما تنساوش ديروا لنا دائما سبسكرايب ولايك ودائما غادي تبقاو تشوفوا الجديد معنا. شكرا غزالاتي باي باي. باي.